كلنا مننبش على السعادة، مننبش عليها وين ما كان. مرات كتير منعيش السعادة لفترة طويلة، ومرات منعيشها للحظات، ومرات كتير أيام بتقطع وما بنشعر أبداً بالسعادة. ليه أقولكن؟ يمكن لأنه عم نفتش على السعادة بالمحل الغلط. اليوم رح أعلمكن 3 أمور كتير ضروري إنه نهتم فيهم، وأنا بأكد لكم إنه رح تشعروا بالسعادة أكثر بكتير من قبل. تابعوني لآخر الفيديو. مرحبا جميعاً، أهلا فيكم بقناتي على يوتيوب. إذا كنتوا عم تحضروني للمرة الأولى معكم سينتيا بدران. بتمنى إنه هيدا الفيديو ينال إعجابكم، وبدي أشكر كل الأشخاص يلي عم يتابعوني على قناتي على يوتيوب، وكل الأشخاص من كل الدول العربية يلي اشتركوا بقناتي. وإذا بعد ما اشتركتوا ما تنسوا تشتركوا واعملوا سبسكرايب واكبسوا على زر الجرس واختاروا خيار أول تيوصلكم نوتيفيكيشن كل ما بنزل فيديو جديد. بهيدا الفيديو رح نحكي عن موضوع بهم كل الأشخاص، لأنه كل حدا منا بحب إنه يشعر بالسعادة لأطول فترة ممكنة، وكل حدا منا بنبش على السعادة وين ما كان موجود. بهيدا الفيديو رح نحكي عن 3 أمور كتير ضروري إنه نهتم فيها كرمال نشعر بالسعادة الحقيقية. تابعوني لآخر الفيديو. أول أمر كتير ضروري إنه نهتم فيه هو الجسد. لما بنحكي عن الجسد بنكون عم نحكي عن قسمين، القسم يلي له علاقة بالشكل والقسم يلي له علاقة بالصحة. كتير ضروري إنه نهتم بشكلنا كرمال نحن نكون مرتاحين مع شكلنا. إذا ما كنا مرتاحين مع شكل جسمنا حيلا شي بنقوم فيه ما رح نقدر نكون مبسوطين فيه ومرتاحين فيه. فالاهتمام بالشكل وبالجسد الخارجي شغلة مهمة. مهم إنه نكون نحن مرتاحين مع شعرنا، مع بشرتنا، مع شكل جسمنا، مع وزننا. كل هيدي الأمور كتير مهم إنه نهتم فيها. ما رح أحكي بالتفصيل عن هيدا الموضوع لأنه سبق بفيديوهات قبل حكيت بالتفصيل عن العناية بالشعر، عن العناية بالبشرة، عن كيف إنه نقدر نخسر الوزن الصحي كرمال نحن يكون عنا وزن صحي مع شكل حلو. فبالتالي هيدي المواضيع فيكم تحضروها بكل الفيديوهات السابقة يلي أنا نزلتها. الشيء الثاني يلي بدي احكي عنه له علاقه بالاهتمام بالصحه. كثير ضروري انه نهتم بصحتنا، لانه اذا صحتنا منا منيحه لو شو ما كان الشيء يلي بدنا نعمله وبنحب انه نعمله نحن ما رح نكون قادرين انه نعمله، وبالتالي ما رح نقدر نكون مبسوطين، لانه ما رح نقدر نكون عم نحقق ولا اي شيء لو شو ما كان هيدا الهدف صغير. اذا صحتنا ما كانت جيده نحن ما فينا نقوم بهيدا العمل. فكتير ضروري انه ننتبه على اكلنا، ناكل اكل صحي غني بالفيتامينات اللي جسمنا بحاجه لها. كثير ضروري انه يكون عندنا وزن صحي. كثير ضروري انه نزور الطبيب من فترة للتانية، على القليلة مرة بالسنة نتوجه عند الطبيب نطلب انه نعمل فحص دم ونشوف اذا كل الامور نحن بجسمنا عم تمشي بطريقة صحيحة، لانه اذا في عضو صغير بجسمنا منه عم يمشي بطريقة صحيحة ومثل ما لازم، هيدا الشيء مع الوقت رح يصير يعملنا مشاكل اكبر وما رح نقدر نقوم ونحقق الاحلام يلي نحن حابين انه نعملها ويلي هي بتخلينا نشعر بالسعادة. الأمر الثاني يلي بدي أحكي عنه يلي هو كتير مهم، الاهتمام بنفسيتنا. كتير مهم وشغلة كتير أساسية إنه تنقدر نكون سعيدين نفسيتنا بدها تكون سعيدة. كيف بدها تكون نفسيتنا سعيدة؟ أول شيء بدنا نجرب إنه نبتعد قد ما فينا عن الضغط النفسي، عن كل شيء اسمه ستريس وتعصيب وكل شيء بيعكر لنا مزاجنا، لازم نحن نجرب إنه نبتعد عنه. في كتير أمور بتساعدنا إنه هيدا الضغط يلي نحن بنعيشه بحياتنا اليومية ويلي نحن يمكن مش قادرين إنه نهرب منه، إن كان بشغلنا، إن كان بالحياة شو بصير معنا ظروف معينة، يمكن ظروف عالمية مثل موضوع كورونا يلي هلا عامل ضغط على كتير عالم قاعدين ببيوتها مش عم نقدر نطلع لمحل، في كتير امور بدنا نعملها مش عم نقدر نعملها. في كتير امور بتساعد انه هيدا الضغط النفسي يخف عنا شوي، وبالتالي ما نقعد حاسين حالنا هالقد تعبانين نفسيا، مثل الرياضه، مثل التامل، مثل انه نحن نجرب نلهي حالنا بقصص نحن بنحبها. يمكن نحضر فيلم معين نحن بنحبه، يمكن نقدر نسمع موسيقى بتغير لنا مزاجنا. وانا
عملت فيديو سابق كيف بنقدر نتخطى الاكتئاب، فإذا كان الضغط النفسي واصل معكم لمرحلة الاكتئاب بنصحكم تحضروا هيدا الفيديو، لأنه رح تقدروا تتخطوا الاكتئاب بأمور كتير سهلة وكتير هينة من دون ما تاخدوا دواء ومن دون ما تكونوا عم تتكلفوا ماديا. رح احط اللينك بالدسكربشن بوكس هيك فيكم انتم تحضروا هيدا الفيديو. من الامور كمان يلي بتخلي نفسيتنا تكون سعيده هن انه نعرف نختار الاشخاص المحيطين فينا. هون خليني احكي خصوصا عن الاصدقاء، لانه الاصدقاء هن اكثر اشخاص نحن بنقضي وقتنا معهم، فكتير ضروري نعرف كيف نختار اصدقاء يكونوا عن جد اصدقاء حقيقيين نقدر نحن نحكي معهم بريحتنا، ما يكون في غيره بيناتنا، يكون في هيك اهداف مشتركه، يمكن احلام مشتركه، يكون في أواصم مشتركة، يمكن نقعد نمزح ونحكي، أشخاص نرتاح إنه نحكي معهم خصوصاً لما بنكون قاطعين بظروف صعبة أو بفترة شوي صعبة. فكتير ضروري إنه نعرف نختار أصدقائنا، وكتير ضروري أيضاً إنه نحن نكون أصدقاء صادقين مع غيرنا، لأنه مثل ما نحن بدنا إنه غيرنا يكون صادق معنا وحقيقي بصداقته معنا، كمان نحن بدنا نكون حقيقيين بصداقتنا مع الآخرين. من الأمور اللي كتير مهمة كمان لنفسيتنا تكون مرتاحة وبالتالي سعيدة إنه نختار الهوايات والأعمال يلي نحن بنحبها. هيدا الشيء ببلش من نحن وصغار، يمكن نحن وصغار أهالينا بيختاروا لنا الهوايات، ولكن نحن وعم نكبر عنا الخيار يا بنستمر فيها يا بننقي هوايات ثانية نحن بنحبها. فكتير ضروري نعرف نختار الهوايات يلي نحن بنحبها، وكتير ضروري إنه نختار الاختصاص بالجامعة يلي نحن بنحبه، وإنه نختار نشتغل بالمجال يلي نحن بنحبه، لأنه إذا نحن كل يوم رح نكون عم نوعى الصبح ونروح على شغلنا ونحن ما بنحب هيدا الشغل، ما بنلاقي سعادتنا بهيدا الشغل، هيدا الشيء رح يعملنا اكتئاب على فترة كتير طويلة، ورح نكون بقلب سيكل نحن مش قادرين نطلع منه، لأنه نحن صرنا مجبورين إنه لازم كل يوم نروح على هيدا الشغل. فكتير ضروري من نحن وعم نكبر نبلش نعرف نختار شو الأمور يلي نحن بنحبها ونتوجه لها، لأنه هيدي الأمور هي اللي رح تعطينا السعادة اليومية. من الأمور يلي بتأثر على نفسيتنا رأي الآخرين فينا. هون كتير ضروري يكون عنا ثقة بنفسنا وثقة بذاتنا كرمال إنه نحن ما نكترث لكل الآراء يلي بنسمعها. في أشخاص عندهم آراء بتكون بناءة، وهيدي الآراء نحن لازم ناخد فيها كرمال نحسن الشيء اللي موجود فينا، إن كان بشخصيتنا أو بالعمل اللي عم نقوم فيه أو يمكن بالهواية اللي عم نقوم فيها. يمكن في أصحاب اختصاص بيعطونا رأيهم نحن لازم ناخد بهيدا الرأي، ولكن في أشخاص بنتلاقى فيهم ما بنعرف من وين ولا ليش ولا كيف بحبوا يعطوا رأيهم بشيء يمكن هن ما خصهم فيه. مثلا إذا بنكون قاعدين بتجي يمكن صديقة مثلا شخص نحن بنعرفه بالشغل، هيدي الصديقة بتقرر إنه تعطي رأيها إنه مثلا يمكن في أنا تجي تقلي أوف أنت حدا كتير ناصح، وأنا يمكن روح وصير عندي عقدة ومش عارفة ومعصبة كل النهار ومش عارفة ليه قالت لي هيك وهي وين نصحانة، وصير كل وقت واقفة قدام المراية. انه سوري، انه انت مين بدك تيجي تقولي لنا انه انت نصحانه؟ واصلا اذا انا نصحانه وين المشكل؟ يمكن انا اكون مرتاحه مع جسمي بهيدا الشيء، يمكن اكون انا عم باخذ دواء مأثر على نصاحتي، يمكن يكون عندي مشكله صحيه عم بتخليني اعاني من هيدي النصاحه وانا عم جرب اني حلها. فهون مش لازم نخلي حيالله شخص بيجي بيعطي رايه بأمر له علاقه فينا انه يأثر على نفسيتنا، بدل ما نكون نحن مبسوطين نصير بسبب رأي واحد زعلانين وكئيبين. الأمر الثالث اللي كتير ضروري إنه نهتم فيه هي الروح. لما بحكي عن الروح بحكي كمان عن شقين، بحكي عن علاقتي أنا كإنسان مع الله، مع خالق هيدا الكون، والشق الثاني هي كيف بحول هيدي العلاقة لعلاقتي مع الآخرين. كل الديانات السماوية بتدعي للمحبة، لعمل الخير، لأنه نكون إنسانيين
بتعاطينا مع الآخر. فقد إيه حلو إنه نحن نجرب بيومياتنا وبأمور كتير صغيرة إنه نحن نعيش المحبة، نعيش العمل الخير مع الآخر، إنه نكون إنسانيين بنيتنا وبطريقة تفكيرنا وبطريقة عملنا وتعاطينا مع الآخر. رح أعطيكم مثل صغير رح تعرفوا قد إيه شو هيدا الشعور حلو كتير لما نحن مثلا بنعمل عمل خير. قد إيه حلو لما أنت اليوم بتشوف إنه يمكن زميلك بالشغل أنت يمكن منك علاقة صداقة أنت وياه، بس يمكن هو بيوم من الأيام جيت وشفته عيونه محمرين، مبين إنه بوشي إنه باكي. قد إيه حلو إنه أنت يمكن تجرب إنك بكل هدوء ولطافة تجرب تسأله إذا صاير معه شيء، إذا أنت قادر تقدم له المساعدة بمحل معين. يمكن هو يقبل ويمكن يرفض، بس أنت رح تكون عملت مبادرة كتير حلوة، ويمكن إذا هو قبل هيدا الشيء يعزز العلاقة بيناتكم وتصيروا أنتوا أصدقاء. بتكون أنت من عمل كتير صغير، من سؤال بسيط قدرت تربح صديق، وقد إيه أنت بتكون خففت عن هيدا الشخص. دايما عمل الخير بيعطي طاقة إيجابية للشخص يلي عم بيعطي وللشخص يلي أخذ هيدي المحبة. قد إيه حلو لما نحن بالأعياد منكون عم نتبرع يمكن بأمور نحن عنا إياها وبطلنا بحاجة لها. يمكن تيابي بعضهم كتير مرتبين بس أنا بطلت عم بلبسهم وبجي بعطيهم لأشخاص هن بحاجة يمكن إنه يلبسوا تياب. قد إيه هيدا الشيء بيعطينا شعور بالفرح. ليه هيدا الشيء بس بده يكون بفترة الأعياد؟ ليه ما بده يكون دايما؟ ليه ما بده يكون بيومياتنا وبأمور كتير بسيطة؟ قد ايه العمل التطوعي، كل الأشخاص يلي هلا عم بيحضروني رح يفهموا علي إذا هن كانوا متطوعين بجمعيات وبمنظمات غير حكومية. هيدا العمل التطوعي يلي بيكون بالمجموعة عم نقوم فيه، قد ايه بيعطينا شعور حلو، قد ايه بخلينا نكون صداقات كتير حلوة. أنا بنصح كل شخص، بنصح الأهالي إنه من هلأ من هن وصغار يعودوا أولادهم على العمل التطوعي، لأنه العمل التطوعي العطاء المجاني شغلة كتير حلوة بتربي روح المحبة يلي ما بتطلب شيء بالمقابل، هي عم تعطي بس ما بدها شيء بالمقابل غير إنها تكون عم بتساعد وعم تعمل عمل خير. هيدا العمل الخير بخلينا نشعر بالسعادة وبخلينا ننشر السعادة حوالينا. يمكن هيدي الثلاث امور يلي حكيت عنها كثير اشخاص بيعتبروها من البديهيات، ولكن نحن بمحل معين عم نلتهي بكثير امور وناسيين جسدنا، نفسيتنا وروحنا. هيدي الامور الثلاثه مش لازم ننسيها، لازم دائما نفكر فيها، نفكر كيف نحسنها، كيف نخليها تكون عم تمشي على الطريق الصحيح كرمال نشعر بالسعاده ونخلي المحيط يلي نحن موجودين فيه هو كمان يشعر بالسعادة. بتمنى انه بهيدا الفيديو كون قدمت لكم الافادة واني كون قدرت ضويت على بعض الزوايا الصغيرة يلي نحن هاملينها بحياتنا اليومية لانه متجدين بامور تانية كرمال نشعر كلنا بالسعادة. بتمنى اني يكون رسمت البسمة على وجوهكم. اذا عجبكم هيدا الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك وخبروني بخانة التعليقات شو الامور يلي انتم بتهتموا فيها كرمال تشعروا بالسعادة. أنا بشوفكن بفيديو جديد كل نهار جمعة، وإذا بعد ما اشتركتوا بقناتي ما تنسوا تشتركوا سبسكرايب واكبسوا على زر الجرس ليوصلكن كل فيديو جديد. تابعوني كمان على كل مواقع التواصل الاجتماعي، أنا بنطر كل المسجز يلي بتبعتوا لي إياها كرمال نشوف شو المواضيع يلي أنتم بتحبوا إنه نحكي فيها ونتناقش فيها سوا. بشوفكن بفيديو جديد، باي باي.